يمكنني تدريبه. أستخدم اللطف أم القسوة؟ ماذا أفعل؟ مرحبا، كيف حالك؟ أهلا أكو. تارو، مرحبا، كيف حالك؟ هل أنت بخير؟ أترين يبدو أن ماسومي لا يحب هذه الزرافة. لا، إنه لا يحب سوى الزرافة التي في منزلنا. ربما علي أن أشتري لعبة زرافة لتارو أيضا سيحبها. إنه يحب المقعدة التي بشكل الزرافة. ها؟ مقعدة؟ أجل، بدأت أدربه على استعمال المقعدة منذ أيام. إنه يحبها كثيرا. تارو أنهى تدريبه، أليس كذلك؟ لا، ليس بعد. حقا؟ سمعت أنه الأفضل البدء بتدريب الطفل حالما يكون بإمكانه الجلوس وحده والزحف، وخلال فترة سينضبط ويستخدم المقعدة. الانضباط لاستخدام المقعدة؟ أنا لم أفكر أبدا بهذا. أمي؟ أنتِ أبكر مما توقعت أكو. قابلت السيدة أوكاموتو وقد بدأت بتدريب ابنها على استخدام المقعدة. المقعدة؟ ما رأيك؟ ليس عليك أن تتعجلي، تارو ما زال صغيرا. لكن الأفضل لتارو أن يتخلص من الحفاظات سريعا. لا تزعجي نفسك بأفكار الآخرين. حبيبي تارو، أتريد البدء بالتدريب أنت أيضا؟ أكو لدينا مقعدة، سأبحث عنها. مهلا، انتظري أمي. ماذا ستحضر؟ تفضلي. مقعدة جانشان؟ أجل، طالما انتظرت أن يأتي اليوم الذي سيستعملها حفيدي. لقد احتفظت بها لسنين طويلة. لكنها قديمة الطراز. مع أنها قديمة لكنها جيدة، علينا حفظ الأشياء. ما هذا أكو؟ حسنا. هل اشتريتها؟ المقعدة الملونة دارجة هذه الأيام. الأطفال الصغار يحبونها كثيرا أمي. إنها تبدو مثل اللعبة. تارو، ما رأيك بهذه البطة لنلعب بها؟ واك واك واك. وهذه بجعة أيضا. إياك أن تفعل هذا ثانية تارو. لم يحبها. أجل، ولم يحب المقعدة الجديدة أيضا. لابد أنها تضايقت مني. أعتقد أنه بدأ يحب المقعدة أخيرا. أكو؟ نعم. تارو، لا تعضها، إنها مليئة بالجراثيم. لا بأس أمي، فتارو لم يستعملها بعد وقد غسلتها جيدا. إذا قررت أن تبدأي بتدريبه على استخدام المقعدة، ابدأي ذلك بحزم. من الأفضل له أن يتعود عليها أولا ثم يبدأ باستخدامها جيدا. المقعدة ليست لعبة، عليك أن تعلميه على استخدامها جيدا وإلا لن تنجحي. لماذا أمي؟ الغاية من المقعدة تنظيف الطفل وليس اللعب، وإلا فإن الطفل لن يعرف مغزى ما تعلمينه إياه. أنت تعقدين الأمور أمي. لا أفعل، لدي تجربة في تربية الطفل. أكو؟ نعم أمي. أنا أقول هذا لأنني أهتم بك وبطفلك. أنا آسفة. إذا كنت لا تستطيعين تدريبه سأدربه. كما تريدين. تارو، لا تفعل هذا ثانية، قلت لك هذه ليست لعبة. لم يكن عليك أن توبخيه بقسوة. عليك إجبار نفسك على عدم الشفقة. لكن أمي، أتساءل ما الذي بدل تصرفات أمي بهذه السرعة؟ تارو، تحب اللعب بهذه البطة أليس كذلك؟ لم أعرف أن لديك مقعدة يمكنك اللعب بها كلما أردت. حبيبي تارو.
يبدو سعيدا بها. لا أدري لما غضبت منك حماتك لأنك اشتريت مقعدة ثانية، طالما أنها ليست غالية الثمن. لم أكن أعرف أبدا أنها تبخل بشيء على حفيدها تارو. حريصة وليست بخيلة. من وجهة نظري يجب أن ندع الطفل وحده يعلم لماذا تستخدم المقعدة، فهكذا سيستطيع الاعتماد على نفسه ويتعلم دون معلم. لا أصدق أن بإمكانه أن يتعلم وحده. سمعت رأيين مختلفين فاختاري. تارو، أنت رائع حبيبي، هل تستمتع؟ مهلا تارو. حبيبي انتبه. تارو، يكفيك لعبا الآن. لا بأس آكو، قلت إنك تريدينه أن يلعب بالمقعدة كما يشاء، أليس كذلك؟ أجل، ولكن لم تكوني تحبين المقعدة عندما كنت طفلة، كنت دائما تتركينها. حقا؟ نعم، وقد غضبت منذ ذلك اليوم ورميتها في العلية. ماذا؟ بفضل هذا آكو أصبحت قادرة على استخدام الحمام، ونجحت في هذا. لكن طريقتك قاسية. يجب أن يتم التدريب بقسوة. أنا ذاهبة. ولماذا تذهبين؟ أمي، أنا جادة بشأن تدريب تارو وأنت تمزحين. كيف أستطيع تدريبه؟ هل أستخدم اللطف أم القسوة؟ ماذا أفعل؟ تارو، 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 تارو. عليك التعود على الجلوس عليها تارو. تارو تارو، عليك استخدامها قريبا. أتذكر الآن كم قضيت وقتا عصيبا عندما دربت والدك على استخدام المقعدة. جونيتشي، هيا الآن، عليك الذهاب إلى السرير. هيا يا صغيري، اتركها جونيتشي، اتركها. هيا. حين تركته يلعب بالمقعدة كما يشاء أحبها كثيرا، لذلك كنت أحاول جاهدة كل يوم كي أجعله يتركها. لم أعرف أنها عانت الكثير في تدريب جان شان. حذرت والدتك لأنني لا أريدها أن تقضي وقتا صعبا كالذي قضيته. لا أريدها أن تتعب مثلي، لكنها لم تتفهم مشاعري. وأنا التي ظننتها تقسو علي. أمي، أظن أن طعام العشاء قد نضج الآن. ألن تكملي إعداده؟ طبعا سأكمله. تارو، لا تفعل هذا. عليك أن تضبط نفسك تارو. حسنا، سأضربك الآن. ما الذي حدث آكو؟ علي أن أقسو عليه أمي. ألم تخبريني أنه علي أن أعامله بقسوة كي ينضبط؟ لم أقل لك اضربيه. تارو يا صغيري، تارو. أمي، أن تكوني صارمة هذا لا يعني أن تقومي بضرب طفلك آكو. تدريب الأطفال على استخدام المقعدة ليس سهلا، أليس كذلك؟ نعم. لقد عاد. جونيتشي، انتبه لتارو قليلا. جيد أنكما بدأتما بتدريبه، سأعلمه أنا أيضا. هيا تارو، عليك الجلوس هكذا. ترى هل سأتمكن من تنظيف تارو خلال فترة قصيرة أمي؟ بالطبع آكو، لكن يجب أن نفرق بين اللعب والتدريب، أليس كذلك أمي؟ هذا صحيح. علي أن أعلمه استخدامها بشكل جيد، وإلا فلن أنجح في تنظيفه. هذا صحيح أيضا. أنت تعيدين كلماتي. تارو، لا، هذه ليست الطريقة الصحيحة. هيا تارو، هيا حبيبي تارو، اجلس هكذا واضرب قدميك، إنها لعبة مسلية.
نسي كم أتعبك عندما كان في عمر تارو. تارو اجلس هكذا وامسكها جيدا.